صفاتها جاه وريح مستفل منفتح مصمتة والضد قل صفات حروف جاه الاستيفاء الرخوة انفتح اسمت لا وانسفت ديبوة مهموسها فحثه شخص سكت شديدها لفظ أجيد قط بكت حروف همس فحثه شخص سكت سلاين يا صفات جهر هاروس إنت حروف أجيد قط بكت صفات شدة سلاين يا رخوة فهم لا سدة وبين ريخ والشديد وسبع علو خص ضوض قل حصر حروف يم أنت راشدة دن غخوة حروف لنعمر لسبوتنا بينية حروف خص ضوض قل استعلى تبل سلاين يا من جاري حروف استفال وصاد ضاد ضاء ضاء مطبقة وفر من لب الحروف المطلقة لا ون إن في تحصد ضاء إطباق لا ون إسمت في الرمل لب إطلاق صافيرها صاد وزاي سين قلقالة قطب جد واللين واو وياء سكنا وانفتحا قبلهما والانحراف صحيحا في اللام والراء بتكرير جعل وللتفشي الشين ضادا استطل حروف ينبر صفات صفير صاد زيدا سين حروف برصفات قلقلة قطب جد واو سكون يا سكون سسود فتحة كدوانيا دي سبت حروف لينا حروف انحراف حن يدو ولم دن را حروف تكرير حن يستو يا إيتورا شنت فشيدا حروف ضاد استيطلة توجه بلا صفات حروف فهاملة